اهلا اهلا استاذ وحيد. شرف، تفضل. شكرا. مرحبا. اهلا وسهلا. كيف الصحة، شلونك؟ يا اهلين. عفوا منكم بس بدي احكي كلمتين مع وفاء اذا موجودة. لحظة لنادي لك اياها. شرف تفضل. اهلا وسهلا. حضرتك رافعة دعوى تفريد؟ وانت شو دخلك؟ اعتبريني محامي رفيقي. انت شو عم تحكي استاذ وحيد؟ ليكون في غلط. لا بابا ما في غلط، انا بدي اتطلق وعندي 1000 سبب. ثاني مرة اذا سمحتي لا تقولي لي لا اتدخل بوائل، انت بتعرفي انه انا رفيقه الوحيد. بعدين حضرتك متغيرة كثير. مو مشكلة، الحق علي، انا كنت دافع عنك دائما. هلا شو المطلوب مني؟ مطلوب منك نتفاهم. على شو بدنا نتفاهم؟ مرة وجوزها بدهم يتطلقوا وخلصت القصة. يمكن بدك مأخرك ومقدمك كمان، ما؟ طبعا هذا حقي الطبيعي، حق سنين عمري اللي قضيتها مع واحد مثل رفيقك. بس انت بست الرجلين حتى تجوزك، وانا كنت شاهد. انا ما بسمح لك تتجاوز حدودك. طول بالك استاذ وحيد، طول بالك. اذا بدك تطلقي بتطلقي بشروطنا وبس، او بتضلك طول عمرك معلقه دايره ورا المحاكم، ما حتستفيدي شيء. تحبي تعرفي شو هي شروطنا؟ اقول لك بلا، فكري وردي لي خبر. اوعي تفكري للحظه واحده اني رح خليكي تستفردي بوائل. حكي معي انا وبس. استغفر الله العظيم واتوب اليه. هذا اللي كان ناقصنا، بهدلة المحاكم والشوشرة.